Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ اليوم في معنا فيديو جديد. فيديو جديد ما كان فيه له قديم، ولا راح يكون في نفس الفيديو مستقبلا على ما اعتقد. غنية فرح سليمان في اسئلة براسي. اجتني كتير تعليقات عليها انه بدنا التاب وبدنا التاب وبدنا التاب وبدنا التاب. واساسا الفيديو جايب اكثر المشاهدات، اكثر فيديو جايب مشاهدات حاليا بقناتي، يعني 10,000 مشاهدة، 10,000 بس. المهم، اساسا نزلت هذا الفيديو كمان مشان تعليق واحد انه اذا ما تنزل التاب بضربك، فبخاف انضرب والله صراحة. وثانيا انا بعزف سماعي، انا انسان بعزف سماعي، يعني لا لي دخلني بلوطة ولا شيء ولا شيء يعني، وهيك انا انسان حر، انا انسان حالي ما بحبه، انا حلي ما بحبه، فبعزف سماعي. فاذا انت بتعزف عن طريق النوتة فيمكن تستفيد من الأكوردات الموجودة بالفيديو، يعني في كم من أكورد موجودين بالغنية يمكن تستفيد منهم، والرتم كمان. بس انه ما بعزف نوتة مشان ما يطلع لي حدا ويقول لي ما انك منزل نوتة وما بتعرف نوتة. المهم ما بعزف نوتة من الأساس، فهيك وبس يعني. وهلا بنعزف الغنية. Anyway، الغنية فيها كم من أكورد، هاي لازم نعرفها بالأول، إنه أكورد مي مينور، لا مينور، ري، في أكورد دو كمان، في أكورد سول كمان، وفي أكورد السي. Anyway، الأكوردات بتلاقوها هون إذا منتجت الفيديو، إذا ما منتجت الفيديو أنت وشطارتك، يعني بدك تدور عليها بجوجل، أو إذا أنت أساسا بتعرف الجيتار فراح تعرف الأكوردات الموجودة، موجودة بالفيديو هذا إنه اللي راح أحكيها. المهم في عنا أكورد مي مينور، الكبستين هدول بس هيك. في عنا أكورد اللا مينور بتنزل لتحت، هذا هو الأكورد. المهم في معنا الري، في معنا السول، وفي معنا أكورد السي، تمام؟ وفي معنا 3 مقاطع للغنية، كل مقطع فيه له أكوردات بشكل وتوزيع بشكل. المهم الرتم هلا فرح سليمان لأنه بيعزف أساسا على البيانو، فالرتم بيكون دق من فوق، كله من فوق هيك شي يعني، أو إذا بدك يعني تستخدم الأصابع، أصابعك هيك شي. المهم بنبلش بالغنية. في أسئلة براسي، أول مقطع أساسا. في أسئلة براسي عنك عن الحارة. أزو في عنا المي مينور والسي، بنرجع للمي مينور والسي كمان، تمام؟ بنغني سوا. في أسئلة براسي عنك عن الحارة، عن كيف مرق الوقت، عن شو عملتي عالسكت. هلأ لا مينور، إذا جد نشف الوادي وإذا بقيت حجارة. المهم الترتيب صار مي مينور سي، مي مينور سي، لا سي، تمام؟ بنعيد. في أسئلة براسي عنك عن الحارة، عن كيف مرق الوقت، عن شو عملتي عالسكت، إذا جد نشف الوادي وإذا بقيت حجارة. هيك بنكون خلصنا من أول مقطع. شوي بتوجع برلين، هي هذا المقطع بيتكرر أكم من مرة بالغنية. المهم شوي بتوجع برلين، حلوة وملانة ناس، بس بشتاق لأم صبري وبشتاق لك انت بالأساس. شو صار في عنا؟ في عنا مي مينور، لا مينور، ري، سول، تمام؟ مي مينور، لا مينور، ري، سول. شوي بتوجع برلين، حلوة وملانة ناس، بس بشتاق لأم صبري وبشتاق لك بالأساس. بيرجع الغنية، بيرجع باللحن للورا، فأنت كمان إجباري ترجع لورا اللي هي أكورد المي مينور، ترجع لهون كمان. إنه المقطع الأول من المقطع الثاني، يعني المقطع الأول من المقطع الثاني شوي بتوجع برلين، بتنتهي بالسول. أما اللي بعده بتنتهي بالمي، بترجع للأساس. إنه بغنيها وانتو انتبهوا على ايدي وعلى كوردات. So. شوي بتوجع برلين حلوة وملانة ناس، بس بشتاق لأم صبري وبشتاق لك انت بالأساس. شوي بتوجع برلين حلوة وملانة ناس، بس بشتاق لأم صبري وبشتاق لك بالأساس. المهم رجعنا لفوق. هلا اللي بعده، المقطع اللي بعده، احكي لي شو بيحكوا اخبار، عطيني شو عندك نميمة، بلا خراف الجرات القهوة بطل الها قيمة. لهون بيكون شبه اول الغنية، مي minor C، مي minor C، تمام. هلا بيتغير اللحن شوي، فنحن كمان لازم نتغير. احكي لي شو بيحكوا اخبار، عطيني شو عندك نميمة، بلا خرف الجرات القهوة بطل الها قيمة. هذا المقطع. so المقطع اللي بعده، مين أجر داره لمشطب، طيب مين صار أرخص dealer. also في عندك وحدة مي minor، اثنين لا minor، وبترجع للمي minor، تمام. مين أجر داره لمشطب، طيب مين صار أرخص dealer، مين مسكته مرته عالحامي السول، ماخد صاحبته عتسيمر، تمام. صار في معنا وحدة مي minor، وحدة لا minor، كمان لا minor، وحدة مي minor، وحدة مي minor، وحدة سول، وحدة C. بنعيدها سوا. مين أجر داره لمشطب، طيب مين صار أرخص dealer، مين مسكته مرته عالحامي، ماخد صاحبته عتسيمر، تمام. بيقولوا انه حمود اللي كان بيتمرن حديد، محبوس من شي سنتين، قال سارق فرع البريد. هون تغير النمط كمان، انه صار مي minor سول C، تمام. مي minor او هيك سول و C، مي minor سول C. بيقولوا انه حمود اللي كان بيتمرن حديد عصول، بيتمرن حديد، محبوس من شي سنتين، قال سارق فرع البريد. كمان طب بعده عاطف بالعمارة، بعده ما هدو التعب، بعد كل ليل البوليس بتمنيك عولاد العرب، بعده ما كلنا الغضب، بعد الطواش مع الروس، بعد كل الحارة بتبكي كل ما كان طلعت عروس، بعده حسن عم بخزق عجال اللي ياخد له الصف، والبرندة عالبرندة أقرب من شفي عشفي. هلا بتمنى انه اساسا فرج، الاستاذ فرج ما يشوف هذا الفيديو، يعني حتى ولا بتمنى انه هلا اخر مقطع، ما بعرف انه الفكرة اساسا رح توصلك، بس انه بنحاول. اساسا انا ولا مرة مساوي هيك فيديوهات انا، بس انه يعني حتى اذا ما وصلت لك الفكرة كمان عادي. فكرة الغنية، لانه الموسيقى في لها كم من مقطع وبتنعزف بيانو، انه مو مشكلة لواحد بيعزف جيتار وقديم بالعزف، يعني مو مشكلة لإلي، بس المشكلة للمبتدئين، يعني انا لما يصير، عرفتوا كيف؟ المهم، شو كان اخر مقطع؟ بيقولوا عنك لئيمة، اني بسببك انجنيت، انك كنت اللي تركتي. المهم بيقولوا عنك لئيمة، اني بسببك انجنيت، انك انت اللي تركتيني ودشرت البلد هجيت. مي minor، C، لا، C، تمام. بيقولوا عنك لئيمة، هالمرة سوا. بيقولوا عنك لئيمة، اني بسببك انت، اني بسببك انجنيت. نسيت الغنية كمان. انك انت اللي تركتيني ودشرت البلد هجيت. بعرف لا minor، بعرف مش هذا اللي صار، بس هي الحارة بتتغيرش. ال C minor، ال C عفوا، مو minor، ال C. دايما بتعلق المرة وبالشب الناس بتسألش. also على هالنمط انه C لا C لا، عرفتوا كيف؟ بس مش متصل اتأسف، سول، مش متصل اتأسف، انا متصل اضحك معك، عأنهم بيحكوا قصتنا وهني نقشوا كعك. حلوة القصة اللي اخترعوها، القصة أحلى من الحقيقة، بتضلها أنغش بكتير انكذبت انك صادقة. رجعنا لنفس المعنى، انه صول سي لا سي لا سي. بيقولوا عنك لئيمة، اني بسببك انجنيت، انك انت اللي تركتيني ودشرت البلد هجيت، مثل هي. بس مش متصل اتأسف، انا متصل اضحك معك، عأنن بيحكوا قصتنا وهني نقشوا كعك. حلوة القصة اللي اخترعوها، القصة احلى من الحقيقة، بتضلها انغش بكتير من كذبة انك صادقة. نفسي احكي تنضغطش، شهرين وهالحارة بتنسى، مثل اول مقطع. تمام. مي مينور سي، مي مينور سي. شوي بتوجع برلين حلوة وملانة ناس، بس بشتاق لأم صبري وبشتاق لك انت بالأساس، مثل أول مرة. يعني أنا بتمنى إنه حدا فهم شي، بس أنا لحالي ما فهمت شي، بس إنه مشان التعليقات، لأنه صارت 10 أشهر يمكن. دقيقة بس لشوف، 9 أشهر، من 9 أشهر الناس بدها. أساسا لابس نفس الكنزة كمان اللي صورت فيها الغنية، إذا ما شفتها روح شوفها كمان. صار لازم أسكر الفيديو. ايه سكرت الفيديو، واخر شي جاي مشان ما حدا يسبني. اذا ما فهمت شي او اساسا ما حضرت الفيديو، او اذا شفت الفيديو من بعيد وما حضرته للاخير، او اذا شفته من القدام وما حضرته للاخير، انت اللي عم تحضر للاخير، المهم لا تسبني. Lonely, I'm Mr. Lonely.